وثائقي أسد الصحراء، سيرة المناضل عمر بن مختار الهلالي. من منا لم يسمع باسم عمر المختار، بطل الثورة الليبية ضد الاحتلال الإيطالي، أحد أعلام الأمة العربية والإسلامية وملهم الفكر الثوري ومناهضة الاستعمار لآلاف الثائرين في المغرب العربي ومشرقه. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو سيرة المجاهد عمر المختار، مع وقفات على أهم الوقائع التي عاشها بطلنا وتغافلت عنها وسائل الإعلام. نشأته: أسد الصحراء أو شيخ المجاهدين أو أسد الريف عمر بن مختار بن عمر المنفي الهلالي، ولد في قرية ريفية اسمها زاوية جنزور في منطقة الجبل الأخضر في الشرق الليبي عام 1858 لعائلة محافظة. واهتم والده بتعليمه وتربيته تربية إسلامية حميدة وفق تعاليم الحركة السنوسية القائمة على القرآن الكريم والسنة النبوية. توفي والده وهو في سن 7، وقبل وفاته أوصى إلى صديقه الشيخ حسن الغريان بأن يرعى عمر وشقيقه محمد، فأدخلهما مدرسة القرآن الكريم في مدينة الزاوية، ثم أرسل عمر إلى معهد الجغبوب ليتابع تعليمه الشرعي. ول8 أعوام قضاها في المعهد الإسلامي، كان عمر المختار متفوقا ومتميزا ومحبوبا من قبل معلميه. ومن معهد الجغبوب سلك طريق الدعوة الإسلامية بين القبائل الليبية والبلدان النائية في إفريقيا. وخلال رحلة الدعوة تعلم عمر البيطرة، وكان يساعد مربي المواشي بمعالجتها، وتعلم منهم مسالك البوادي والصحراء وسبل العيش القاسي واستخدام الأسلحة ضد الاستعمار. وجد عمر المختار نفسه قد تحول من معلم للقرآن إلى مجاهد يقاتل في سبيل بلاده ودينه وقوميته لدفع الاحتلال عنها. ففي عام 1911 أعلنت إيطاليا الحرب على الدولة العثمانية، وبدأت إنزال قوتها بمدينة بنغازي الساحلية شمال برقة في 19 من أكتوبر من العام ذاته. وفي تلك الأثناء كان عمر المختار في مدينة الكفرة بقلب الصحراء، فعاد مسرعا إلى زاوية القصور لتجنيد أهلها من قبيلة العبيد لمقاومة الإيطاليين، ونجح بجمع 1000 مقاتل معه. وعلى الفور أسس عمر المختار معسكرا خاصا له في منطقة الخروبة، ثم انتقل منها إلى الرجمة حيث التحق بالجيش العثماني، وأخيرا إلى بلدة بنينة، وأصبح المعسكر قاعدة لهم. وفي تلك الفترة كان عمر المختار يتنقل أثناء غاراته على الطليان بين منطقتي زاوية القصور وتاكنس، إلى أن اكتشفتهم القوات الإيطالية في سبتمبر من عام 1913، حيث انتقل إلى معسكرات جبل العبيد لتدخل المقاومة الليبية في مرحلة انتكاس نتيجة القحط الذي أصاب البلاد بين عامي 1913 و 1915. تم استيلاء الطليان على أغلب المناطق الحيوية في وسط وشمال برقة، ولنحو 10 أعوام كان عمر المختار ورفاقه الثائرون يحاربون قوات الاستعمار باستراتيجية الكر والفر، يتصيدون وحدات المشاة الإيطالية أينما وجدوهم، ويغتنموا أسلحتهم وذخائرهم ومؤنهم، ثم يعود أدراجهم إلى معسكراتهم في الأرياف والمناطق النائية. خلال هذه المدة توسع نشاط الثوار في منطقة الجبل الأخضر، وكان لهم 3 معسكرات رئيسية، أكبرها ومقر القيادة هو معسكر البراغيث، والذي يشرف عليه المختار شخصيا. ومع توسع رقعة انتشار الثوار كان أبناء القبائل الليبية ينضمون بالمئات والآلاف لمعسكرات المختار، بينما كانت القبائل تؤمن المؤن والمستلزمات الأساسية للثوار، كما أن القبائل كانت أعين الثوار في المناطق التي سيطرت عليها قوات إيطاليا. معاركه: خلال 20 عاما من الكفاح
على امتداد الجغرافيا الليبية، خاض عمر المختار مئات المعارك ضد قوات الاحتلال الإيطالي والمرتزقة المجندين إلى جانبها. كانت معارك مشرفة تدفع بعزيمة الليبيين لمواصلة النضال، وكانت كل معركة تحمل رسالة موجعة إلى إيطاليا بأن المصير الوحيد الذي ينتظرها هو الخروج من الأراضي الليبية مهما طال الزمن. ومن أشهر معاركه مع الطليان كانت معركة بئر الغبي، حيث كان الإيطاليون يتعقبون تحركات عمر المختار ويترقبون أول فرصة للقضاء عليه وإخماد الثورة. وفي أثناء عودته من مصر بعد لقاء مع الأمير محمد الإدريس إلى برقة، مر رفقة مجموعة صغيرة من رفاقه في تلك الرحلة بموضع يقال له بئر الغبي، فانقضت عليهم 7 مصفحات إيطالية وحاصرتهم، فأطلق المختار ومن معه الرصاص عليهم، فتراجع المهاجمون إلى منتجع قريب، ثم عادوا بسرعة بعد أن وضعوا خطة للهجوم. ركن الجنود العربات المصفحة واحتموا بها، فعاود المجاهدون إطلاق النار عليهم حتى فر منهم قسم وقتل قسم آخر، واحترقت كل المصفحات ما عدا واحدة تمكنت من الفرار. أما أكبر المعارك التي خاضها عمر المختار والتي كانت نقطة تحول جذري في استراتيجية القوات الإيطالية في ليبيا، فقد كانت المعركة المعروفة باسم أم الشفاتير أو معركة عقيرة الدم، وهي محاولة من القوات الإيطالية لاستعادة هيبتهم بعد سلسلة عمليات هزموا خلالها أمام مجموعات الثوار الليبيين. وكان ذلك بتاريخ 28 من مارس عام 1927. اشتبك المجاهدون مع القوات الإيطالية في معركة ضارية عرفت باسم معركة الرحيبة، وقد تكبد فيها الطليان خسائر جسيمة. كانت تلك الهزيمة بمثابة القشة التي قصمت ظهر البعير، فلم تعد الحكومة الإيطالية في روما قادرة على تقبل أي هزيمة بعد أن ظهر جيشها بمظهر هزلي أمام باقي جيوش أوروبا. كذلك كان الحكام الإيطاليون في ليبيا قد طفح بهم الكيل من الهزائم المتكررة، وكان لابد لهم من إعادة اعتبارهم ورفع معنويات الجنود المنهارة، فشرعوا يعدون الجيوش الجرارة لاحتلال الجبل الأخضر واتخاذه قاعدة لهم. كانت القوات الإيطالية عظيمة العدة والعدد، فضمت فرقا نظامية إيطالية وإريترية وليبية محلية، بالإضافة لبضعة فرق غير نظامية من مرتزقة ليبيين وأفارقة، وعدة دبابات وسيارات مصفحة وفرق هجانة وبطاريات مدفعية. ويضاف إلى تلك الاستعدادات سلاح الطيران الذي انطلق من قواعده في المرج ومراوة وسلنطة. بالمقابل تراوح عدد الثوار الليبيين في منطقة الجبل الأخضر ما بين 1500 إلى 2000 مقاتل، منهم 500 تقريبا من سلاح الفرسان. علمت إيطاليا بواسطة جواسيسها بموقع المجاهدين في أم الشفاتير، فأرادت أن تحكم الطوق عليهم، فزحفت القوات الإيطالية نحو العقيرة بعد مسيرة دامت يومين كاملين، واستطاعت أن تضرب حصارا حول المختار ورجاله من 3 جهات، وبقوة جرارة تكونت من حوالي 5000 جندي و1000 جمل، بالإضافة إلى السيارات المصفحة والناقلة. ولما علم المختار بما يخططه الطليان شرع يعد العدة لملاقاة العدو، فأعد ومجموعاته خطة حربية، وقاموا بحفر خنادق ليستتر بها المجاهدون، وخنادق أخرى لتحتمي بها الأسر من نساء وأطفال وشيوخ. وتم ترتيب المجاهدين على شكل مجموعات، ولم يطل الأمر حتى اشتبكت مجموعات الثوار مع الطليان في معركة حامية الوطيس، وسقط من الليبيين نحو 200 قتيل، منهم نساء وأطفال، بعد أن قصفت الطائرات الفاشية أماكن تمركزهم. لكن المختار والباقين تمكنوا من دحر الإيطاليين وأجبروهم على التقهقر والانسحاب، ومرة أخرى كبدوهم خسائر فادحة في الأرواح والعتاد، وتمكنوا من سلب أسلحتهم ورشاشاتهم. الأيام الأخيرة. في 11 من سبتمبر أيلول عام 1930
توجه عمر المختار ومعه مجموعة صغيرة لزيارة مدينة البيضاء، وفي طريقهم شاهدهم أحد عملاء القوات الإيطالية، فتوجه لمجموعة خيالة طليان وأخبرهم بموقع المختار. بدورها قامت مجموعة الخيالة بملاحقته عن بعد، وقد أبلغت حامية منطقة سلنطة عبر جهاز لاسلكي، وقامت قوة إيطالية ضخمة بتطويق موقعهم. جرى اشتباك قصير بين مجموعة عمر المختار وقوات الاستعمار. قتل في بدايته حصان عمر المختار، فقدم إليه حمد ابن أخيه محمد حصانه وطلب منه الابتعاد عن الموقع، لكن الحصان الثاني أصيب وقتل قبل أن يمتطيه المختار. في هذه الأثناء كان قد استشهد من مجموعة عمر 14 مقاتلة، وأصيب معظم من بقي، فأطبقت القوات الإيطالية حصارها على الموقع وقبضوا على المختار. أبلغ حاكم ليبيا الجنرال بوديليو بنبأ اعتقال عمر المختار، وبدوره أبلغ وزير المستعمرات الإيطالي دي بونو الذي كان متوجها إلى باريس، فألغى رحلته وأمر بنقل عمر المختار إلى مدينة بنغازي التي تخضع لسيطرة أمنية قاسية من قبل القوات الإيطالية. مساء 15 من سبتمبر كانت قيادة مستعمرة ليبيا قد جهزت تدابير المحاكمة الشكلية لعمر المختار، وناقشته في قضايا عديدة، منها قتل آلاف الجنود الطليان والعديد من الطيارين والضباط. وأوكلت المحكمة الإيطالية إلى ضابط برتبة نقيب مهمة الدفاع الشكلي عن المختار. حاول النقيب إقناع المحكمة بعدم إصدار حكم الإعدام لكونه سيشوه صورة إيطاليا العظيمة أولا، وثانيا سيكون إعدام المختار بمثابة دافع وطني لآلاف الشبان الذين سيلتحقون بالثوار ويحاربون إيطاليا. أصرت المحكمة على إنزال حكم الإعدام بعمر المختار، وكانت أساسا قد جهزت منصة الإعدام قبل تجهيز قاعة المحكمة. أصدر الحكم في نهاية الجلسة، وتم تنفيذه بعد أقل من 12 ساعة في صباح 16 من سبتمبر عام 1930 بحضور قيادة مستعمرة إيطاليا و20,000 من الليبيين، حتى إن قادة الجيش الإيطالي رفعوا له القبعة في تلك اللحظات اعترافا منهم بعظمة عمر المختار. التاريخ لا ينسى العظماء. مر على إعدام شيخ المجاهدين نحو قرن من الزمان، وما زالت سيرته العطرة تدرس في مناهج عشرات الدول حول العالم. وفي العالم العربي تحضر قصيدة أمير الشعراء أحمد شوقي التي رثى فيها المختار في مناهج معظم الدول العربية. كما أخرج مصطفى العقاد عام 1981 فيلما حمل اسم أسد الصحراء باللغة الإنجليزية، وتمت دبلجته للعربية، يصور فيه حياة عمر المختار وتاريخه النضالي. ومن أوروبا دفع الشغف بعشرات المستشرقين لإعداد مؤلفات عديدة تتناول حياة عمر المختار، وأوصلوا رسالة رائعة للشعوب الأوروبية بأحقية المختار في الدفاع عن وطنه ومقارعة الاحتلال، وأن هذا الحق الذي تمنحه الإنسانية للأفراد لا يجب أن يحاكم عليه، كما فعل جيش إيطاليا الذي كان من المفترض أن يراعي تلك الحقوق والقوانين. في الحقيقة لا يمكن تلخيص سيرة المجاهد عمر المختار في دقائق قليلة أو حتى فيلم قصير، لكن يمكن القول بأنه كان خنجرا يمزق أوصال إيطاليا ومرتزقتها في ليبيا، وكان قدوة حسنة سارت على نهجه جحافل الثوار في ليبيا وغيرها من الدول العربية والإسلامية. وأنت عزيزي المشاهد اذكر لنا اسما لأحد الرموز الوطنية وأعلام الكفاح في العالم العربي. وفي نهاية حلقتنا مشاهدينا الكرام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم جديدنا إن شاء الله.